لاباس عليكم؟ اليوم نهار جديد وفيديو جديد ان شاء الله. غادي ندير معكم دي عصيرات كما كتشوفوا avec des fruits d'autres ingrédients كيجيو زوينين وصحيين. بلوز امبورطون يصبحوا يعني يليقوا للصباح العشيه بو امبورط. انا غادي نديرهم دابا عندنا شويه العشيه كيعوضوا بالنسبه للناس اللي باغيين يديروا ريجيم يديروا بحال هكا العصير كيشبوا كيعوض العشاء ولا ياكلوا شي حاجه ثقيله. وعلى بركه الله غادي نبداو. دونك غادي باش ما نخلطش لكم لي زانغريديون غادي نبداو باول عصير. غادي نبداو بهذا اللي كيجي عصير هو اللون ديالو احمر. غادي نحتاجو الفرومبواز، ما عرفتش يمكن بالعربيه سميتو التوت البري ولا شي حاجه هكا كنظن. هذاك هذا حتى انا عندي كونجلي. وغادي نحتاجو الباربا مقطعه، البيتراف، شويه اللوز هكا عادي، ونزيدو فيه واحد جوج تمرات تمر. وغادي نحتاجو شويه هكا بحال هكا عين جوج خيزوات، حيت غادي ندير نوطخ بالخيزو الجزر. والبلوز امبورطون هو هذا كندير فيه انايا الخلطه لافوان كيجي زوين. لافوان هو الباكي ديالو هنا، هي افوان غابيد. اللي زعما اللي فريمون سونطي ومخير انا كنديرو في العصيرات بزاف هو هاد جيرم دو بلي. راكو ديجا في القناه نزلت واحد الفيديو صافي لونطون في الديبي ديال كنت ندير لي فيديو على درت واحد العصير وكنت كنستعملو. ها هو جيرم دو بلي. هذا هو القمح المنبت كيقولوا القمح المنبت. دونك ونحتاجو جو دورانج. بغيتوش ديروا جو دورانج تقدروا ديروا علمه وشويه الحامض حتى هو راه لا ميم شوز. دونك غنبداو العصير الاول بسم الله. اكيد غادي نحطو كلشي مره واحده. غاديش ندير كلشي باش ما يجينيش ثقيل. التمر، هاد التمر راه هاد النوع تاع التمر سميتو العجوه، كنت جايباه معايا ما كنت في الزياره في السعوديه وجبته معايا. ما عرفتش واش كيتباع في مناطق اخرى. المهم كيكون شويه عاق سينو اي تمر وصافي. ونسيت خديت غنزيد بشويه سكر سكر بغان، داك السكر البني غير شويه غير هكا. العصير نديرو بحال السموتي دونك ما يكونش العصير بزاف. انا غنطحن هادشي ونرجع معكم. دابا انا طحنتو، شوفوا لا تيكستور تاعتو كيجي بحال السموتي باش با 100% سموتي، يعني كتحكموا في لا تيكستور تاعتو. دابا غادي نديرو هادو دي كوب. سي دي غلاسون مي اون بلاستيك هكا بون سون بي بي ا. كيكونوا هكا كيتباعوا عندنا كديرهم في الكونجيلاتور. عوض ما تبقاو ديروا دي غلاسون العاديين هادو كتكونجلاو كتخدموا بهم وكتغسلوهم وترجعوهم. فا ايسي شتي لا تيكستور تاعتو فريمون شي حاجه صحيه وزوين. هذا اول واحد. دابا غادي ندوزو ثاني واحد. غادي نغسل هاد باش نطحنو ونرجع معكم. دابا العصير الثاني غادي نديروه بليزيك بلاغ هاك السبانخ. بسم الله نبداو. درت فيه التفاح. لي فخوي كتقدروا تنوعوا ديروا اللي يعجبكم. اوبس ديروا اللي يعجبكم. بنانه ندير فيه شويه لافوان، غادي نزيد فيه شويه. خصكم تردوا البال من لافوان لانه كيتقل. دونك لا بغيتو شي عصير شويه خفيف ديروا غير شويه. بغيتو ان سموتي سا ديرونج با تقدروا تزيدوا الكميه اللي بغيتو، مي كيشبع. لافوان سي كيك شوز اللي كتشبع. دونك نزيد فيه تمره، هاد شويه اللوز اللي بقى لي من العصير الاول، نزيد فيه راس معلقه هكا ديال السكر بغا. اللي ما بغاش السكر يدير العسل، اللي ما بغاش يدير حتى شي حاجه ما يديرش. وجيرم دو بلي، هاد جيرم دو بلي هذا الماء كما قلت لكم
قمح منبت راه صحي 1000%. صافي نزيد فيه العصير ونعاود نطحنو ونرجع معكم باش نوريكم كيف خرج. انا دابا طحنتو، شوف كيف كيبان من ألد ما يكون. دابا دقتو غزال فلفل في المذاق ديالو. هذا تا ندير فيه الكلاصون، لا تيكستور تاعتو هو خاتم فريمون هكا للصباح ولا في العشيه هكا الواحد كيدير سبور هكا وما يبغيش يتعشى اكسترا. دابا حيت لا بوطي خضراء ما كايناش الخضره ديالته بزاف معول. دابا ندوزو العصير الثالث. العصير الثالث اللي غادي ندير فيه مشماش هكا لي بيش، وهذا لما كان ديما نغلط في سميتو واش الخوخ يمكن او حبه، والبعويد هكا الجاز، ميني كاروت الجاز الصغير، ودائما لافوان مع جيرم دو بلي شويه. نبداو ان شاء الله. كونتيتي كتبقاو تزيدوا ولا تنقصوا حسب شنو باغيين. زيد تمره وحده لابد، كخيزو كاروت وبو دافوان ما كتروش، جيرم دو بلي نصيحه ليكم راه الا كثرتو كيكون مر، يعني ما تكثروش من جيرم دو بلي عند القمح المنبت. شويه السكر سي بون. نزيد العصير صافي ونطحنو باش نرجع معكم باش نديرو العصير الرابع. انا طحنتو بغيت نوريه لكم قبل ما ندوزو للعصير الرابع. ها هو كيخرج اللون ديالو اورانج حتى هو ما شاء الله غزال. من كاع العصائر راه صحيين بامتياز. دابا ندوزو للعصير الرابع ان شاء الله. بالنسبه للعصير الرابع غادي يكون شويه مختلف. بون غادي نحتاجو هكا التمر و بودر ديال الكاكاو تاع الشكلاط، سوا محليه سوا ما محلياش. هذه فيها شويه السكر شويه، ولافوان جام ندير لكم كيف ما كان تعودتوا عليا، والزبده ديال بور داموند تاع اللوز غادي ناخذ معاه واحد المعلقه. وهذا ما غاديش نديروه بالجو دورانج، غادي نديروه بالحليب. دونك على بركتنا نبداو. هاد لا بودر اللي كيديروا بها شوكولا شو، يعني ديك سميتو المشروب ديال المشروب الساخن. سينو نديروا هذيك البودر الاخرى العاديه تاع الكاكاو. ناخذ شويه ديال معلقه الجام هذا صافي وراس معلقه. كما قلت لكم هذا ما نكثروش منه لان الا كثرنا كيعطي واحد المذاق مر مجهد. معلقه هكا عامره ديال اللي ما عندوش البور ديال داموند يدير تحت الاخرى ديال كاوكاو، وحده منهم بور داراشيد لا ولوط. صافي غادي نزيد الحليب ونطحن شي ورجع. كيخرج هذا عصير ما كيخرجش بحال السموتي. بغيتو يخرج لكم بحال السموتي زيدوا فيه بنانه باش تقلوا، ما كيجي طوب طوب طوب. هذا بحال لي او شوكولا، مي او ليو كو سا سوا جو شوكولا كتزيدوا بور داموند، ولا كما قلت لكم هذيك ديال الكاكاو. كلاصون انا حطيتهم هكا في هذا البلاطو. هذا تاع البيتراف كيجي توب حتى هو غزال. وهذا بحال شوكولا ولي، مي اوليو كو سا سوا جوست دو شوكولا ولي درنا بور داموند
تقدروا ديروا بيغ داراشيد تاع الكاوكاو، هذا تاع سميتو التفاح والبنان ولي كاروت والبيش وابريكو، وهذا ديال لي زيبينار حتى هو كيجي توب. وبربعه فيهم يعني لو بليز امبورطون هو فيهم جيرم دو بلي ولافوان والتمر، هادو سي كيك شوز كو فريمون سي كيجيو زوينين في صحيين. جيسبر الفيديو تكون نالت اعجابكم وخديتو هاد لي ريسيت ان شاء الله كم فكره تستعملوهم في الوجبات اليوميه، لانه فريمون سي كيك شوز دو سونتي. الى عجبكم الفيديو ديروا سبسكرايب ولايك وبارطاجي تشير كمسا باش نزيد نعطيكم دوطخ زيدي فهم بالنسبه للعصائر. عندي بزاف يعني في دي زيدي كنديرهم انا في العصاير، وان شاء الله الى ملتقى فيديو اخر. مع السلامه.